يعني هاد البنات كامل وما صبناش. فاتي الصبري الصبري يرحم بابك، ما تقلقينيش. باش نصبر على نقول لك هيا نروحوا، déjà عييت وبردت. هيا نقول لك حاجة، حتى انت تشرطي بزاف، حتى وحده ما عجباتك. لا تعيطي عليا درك، انا علاه تعيطي عليا؟ هكذا تقلقيني، هكذا لكم بيتي شطرتك مع روزا. على بالك درك ملي قعدنا جبتيها خطرتين، خلاص هذيك حكاية وطفرت والله. ما تقلقيش، الصبري خير. من قبل وانتم هنا قاعدين، راكم بحرين ولا كش ما راكم تحوسوا؟ نقدر نعاونكم. الله يبارك. قولي لي واسمك؟ اسمي ليتيسيا. شباب اسمك ليتيسيا. صعيب بس معليش. قولي لي واش ديري ليتيسيا، تقراي؟ ايه نقرا. الله يبارك. يعيشك. وين تسكني؟ هنا برك في les environs، juste مع الدورة هذوك les villas، اذا تعرفيهم. في les villas تسكني؟ ايه في les villas. فيلا. واش يخدم باباك؟ Mon père entrepreneur. الله يبارك. الله يعيشك. شفتي؟ قولي ليتيسيا، كون يخطبوك تقبلي تزوجي؟ اذا جا المكتوب pourquoi pas. Numéro. خلاص مالا، شوفي نعطي لك، كتبي لي ال numéro تاعك و l'adresse وفيها خير ان شاء الله. هاك. كون خليتيها هي دوك دير لك. لا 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 فاتي، خليني حابة نتهنى. اسمعي، شوفيني شوفيني شوفي قبل ما تجي تكمل مليح. حتى حبيبتي شحال شابه. ماشي بزاف يا اخي، ما نحبش بزاف. راكي هايلة، عودي دايما هكذا فاتي. يا ربي يكملوا بخير يا ربي. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. هيا خلاص دوك نشف لك شعرك ليه ونروح. والله déjà راني نحس بالبروده على بالك. هيا خلاص هيا تمشي. باش تجي؟ هاو الغاشي عندها بنتي واش تحبي. J'espère ما نطولوش على سالم. ايوا قوم الدجاجة سواسو. يا ربي الحمد لله. روح نصور، روح روح. ما تخونوليش سليمة وراح يخدم ويخون العهد. مزيره شوية الفيست على بالك. لا لا هذاك هو. لا لا الله يبارك الله يبارك. شحال جاش. اش راك كتبكي؟ الفرحة والله من الفرحة. فرحانة. المهم ناديه يعطيك الصحة والله غير deux coups direct، ال costume والطفله، وعباك ان شاء الله تكون طفله باك شابه كيما ال costume. ان شاء الله يا الله يبارك الله يبارك. شي يهبل. هذه نقفلها ولا نخليها؟ لا خليها خليها ومن بعد كي نحو ticket يقفل. كي كيما نحيوهاش هذه دنيا. لا لا يا نتي شي شكون طبطب. يا درا شكون جا؟ قفله هذه نغلقها ولا نخليها؟ هذيك تغلقها هكا كي تكون واقف، كي تقعد تحلها. عسلامة زينو. السلام. خمس الخير. نعم مساء الخير. شنو هذا؟ شي ما حلبتونيش، ما تهضرتش معايا، ما تخبرونيش. انت واش بيه هذا؟ انت واش بيك طفل مضروب؟ مش انا هضرت لك هو هضر لك وانت قلت ما نجيش. بصح انا كنت عم بالي تمسخروا فيها، ماشي صح. تمسخروا فيه خطبه حنا نقصروا به. وكيف هاد الطفلة شفتوها في الزنقة c'est bon خطبتوها بعدها زنقه. عمسي وبنت اصل ماشي بنت اصل، فاميلتها دارهم كيفاش وشنو حكايتها هذه؟ سيرو وش بيك يا بنت؟ بنت اصل وفصل وش بيك؟ هضر بزاف تا عباك انت ماكش مخليها تبيدالي، ماكش مخلي الحالة تمشي. كل ما نجي نمشي ترمي المنجانيق في الريوات. خليني نعيش يا خويا، خليني نعيش. ماما انت اللي وليت تفرح لي. انت عندي هضره معاكم بعد. صح. بصح normalement انا خوك وجارك، تشاورني، توريلي، تخبرني. ما عندي ما نوري لك، بابا الله يرحمه. هكا ما تمسخر بينا. اسمع اسمع، انا راح ندير النية ونتزوج، الله يسهل عليك. جاتك النية دوكا. ومروه كيفاش كوني داير المسيد؟ هذه هي انت. تسمى كنت تروح تجيبها انت، طيح علينا السما هاك. ما عنديش ال permis. ديها في l'application normal، ديها وجيبها. واش l'application؟ ما عنديش دراهم déjà ونزيد نبقى نخلص في هاد l'application. سلام. دير code promo تجيك رخيصة. صح، code promo مليحة ثاني. على بالك ولا تسمع مروه باللي سمعت فيها يا سليم، على بالك كيفاش تخلص؟ على بالك. تعالي فوتو. صح لازم فاتي تفرح بيك، وصح سليم مبروك عليك والله. الله يسلمك الله يسلمك. Bon انا نخليكم، لازم نروح à pied، ومروه تاني تاي جاي معايا à pied. ان شاء الله برك المسيد ما يغلقش علي. اصبر دوك نوصلك، دوك نروح نوصلك. شي عاود. نروحو نجيبو. واش تجيب؟ ما بقاش لهنا واجدين، خلينا نروحو. وين نروحو؟ ديرنا تبهدايل مع الناس، تخليهم يستناو. مسيد وراه يا ربي نص ساعة تم نولي. حيتك دوك نحي دوك نحي، هيا امشي تا امشي، ياك تشوف فيهم يبخصوا فيا، امشي. اضحك وجه البخص، شتي له هو اللي يجي يديه. ما تطولش. ها ما نطولش. شفتي ها الهوا اللي يجي يديه. لا راني نشوف كي انتي كي خوك راح تهبلوني. نحي الصباط نحي. نحي نحي. وش هو يدير هذا؟ وش هو يدير؟ ارواح الكاطو يستنى، الخبز ويستنى، عباك الورده ويستنى، الناس كاع يتسنى. واقف لي في باب العرس على بالك. الو وين؟ جوزي لي مروه، جوزيها لي. باك نجوزها لك، عارف زين وخوك. الو على بالك زين وراسك متقوب. ايه راسك متقوب، ياك على بالك بلي اليوم ما عنديش استدراك. Déjà نسيت قلت لك بلي راني رايحة عند خالتو، قلت لك شفت، قلت لك بلي راسك متقوب. شوف هيا bye bye وسلم على سليم، شحال تعيي bye. غير خديت رايهم ما وصلتو، ما عييت راسي اليوم تاكلني فاتت. ارواح ارواح، اطلع اطلع اطلع. ورا مروه جاية. ما تقوليش انا ثلاثة اليوم. انا ثلاثة علاه؟ تخرج على 12 وعند خالتي. عباك منين داك تبان لي ناكسيليري نخرجوا من جهة مليح كاع. علاك دير لي هكا، علاك تخسر لي في عرسي ولا غير درتها بالعاني؟ سليم نقول لك حاجة، درتها بالعاني déjà parce que هذيك الطفلة اللي راك تخطبها نعرفها. كيف تعرف؟ ولازم نقول لك حاجة déjà عليها. ما تقول لي والو يرحم بابك، ما تقول لي دوك نديك نحطك وما تزيدش تهضر معايا كاع. هاي لك، هاي لك اللي راك رايح تخطبها، هاي لك. انت واقيلا ما تحشمش عباك تصور مرت خوك. والله ما تحشمتها، وتشك صحيح على بالك. لو كان ما تجيش نعرفك شوية وكغايضني نخبطك شوف طير. علاه هكا علاه. هاي طاحت القهوة ثاني، هذا ما كان. اهبط علي، اهبط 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 اهبط. اليوم كي شتك الصباح جر، اهبط علي. Déjà حطني، ما نهبطش، حطني انا على 100 متر برك، حطني. ما نحطكش شاريها معايا، اهبط على، اهبط. طولوا طولوا برك. هاي نزيد نعيط لك كوبيلي اسنا يجي، اسنا يجي. الورد ودبال. انا شوفي يزيدوا شوي نحل هذه وناكلها. غير كولي من درك. يما خويا انا اللي ما نحشمش. علاه؟ ندخل روحي فيكم. زيدي زيدي. لا لا وصلنا، غير ما جاش. اسمع اسمع، تغير وحسن خويا، ما تجيش تهضر معايا كاع. سليم خلاص قلت لك اسمح لي، انت اللي ما خليتنيش نفهمك. سليم لا سليم وسينو. لا لا خير سليم. لا حسن انت اللي ما خليتنيش نفهمك. نوضي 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 نوضي. ويدرسوا فتنة يرحم بابك، سكت عليا. شي هادو واش صرا؟ يخ على ال costume اللي شريتهولو، شنو كيفاش ندبلو؟ نادي شريتي لي costume دليني به ولا كيفاه؟ costume اللي شريتيهولي هذا وقف قلبه، دفقت فوق القهوة. يا هكا خلاص اخويا راحت الخطبة، عندي كله pâtisserie وخلاص. هذيك هي، وخلي لي شوية باش ندير دارنا. لداركم شدي شو انا شدي. شبيك شوية pâtisserie ديال دارنا. باش تدير له؟ قلت له ما تفهمش. دي شو هذا؟ معليش نغسل هذا على كل حال. نغسل دور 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 دور. نحي يدك كيف داركم دوكا فاتي هاكي تشوفي نحي يدك. عليا طيب. شاه غزالو. حقي برك تاع الكاطو طوني جهة تاع الشيكولا هكا خلاص.